السلام عليكم شباب. شباب 18 فحل بالعمارة محافظة ميسان، طيور بين عمر سنتين وبين عمر سنة، يعني أقل السنة. ذن بيهن 8 حفاي وبيهن 10 مكحكلات. ذن الحمامات 18 فحل بالعمارة محافظة ميسان. يا أهل يريتن راح أخلي رقمي، خابرنا وبالخدمة. نيشانهن بالشام لبحمار. حمامات بيهن 3 حناني، هذا واحد وهذا الفوقه وهذا الطير المقبض. بين بس هذا الشام لبحمار. 8 حفاي بيهن و10 مكحكلات.